الجهاز الهضمي اللي عندها عملية استرالة حقيقي. زين قلنا هنايا الأراني بوكاتيك راهي دارت عملية على الولادة، جابت 4 ولا 5 ولا ما عرفتش على حسب لافيش هذيا. كان ميزبا شوف كاين لو ني صندوق العش صح، كان دات يعني وقتاش ولدت لو ني. كاين هنايا لي مورني اموات مواليد الاموات تري بيان. بعد هنا عندك لي نوفو ني فيفون، نوفو ني فيفون مواليد الاحياء، مواليد الجدد الاحياء صح. بعد عندنا هنايا مورتاليتي اموات الاموات صح. عندك لا دات وعندك هنا النومبر. بعد السيفراج، حتى السيفراج سيفراج بعد عملية الرضاعة واش كاين؟ فطام سيفراج فطام كيما هنا فين كاين ملاحظة. عملية الفطام ماهيش ثابتة. شي نقول لكم أنا شهر رضاعة بعد الفطام نفطموهم على شهر وفوكسيون حسب عدد الخلايا. خاص كمية تاع الحليب محددة عند الأنثى هذه. هي ترضع 7 ولا 8، ماشي كيما ترضع 3 ديجا راهم ينمو بالخف فوالا ويزيدوا بالخف. دوك عملية تاع الفطام تكون قليلة، تدير بكري، تدير في مدة قليلة. ديجا بالك مش عارف لو 21 جور بداو يغرينوتي مع اماتهم. اي ولا لا؟ بصح دوك اللي يزادوا 7 8 ديك وحنا هنايا صافي يبطاو يا نوضوا ولا 13 12 واحد 13 واحد يبطاو بحصرا يقول بشهر ونص فما اكثر. حتى يلحقوا هذاك لو بوا خاص عليها عمليه تاع الفطام فونكسيون دو بوا حسب النمو. يجيب لنا هذا الخرمة بعد الوزن ابري لا فيزيك نفسها كما الحيوانات الاخرى الابقار والاغنام ولا كلش كاع كيف زين. واش كاين هنايا؟ ولاده هنايا سي تاع عمليه الشرب هذه سي دي بيبات شرب ما شئت. السيستم تاع لابروفاسيون سيستم مغلق. الوغ الماء يعقب من هيك ويجي الوغ يبا روتورني يعاود يولي دوره فوالا. دونك دوكا هذوك التيتين هي بالفطره هكذا توالف فوالا تعرف باللي كي تطبح فوالا كي تطبح هذيك لا تيتين الوغ فوالا ولادها ثاني يتعلموا كي يشوفوا يماهم تشرب يبداو يطبعوا يبدا يسيل الماء. شوف هاو في ريزيرفوار هذاك يتعلموا من هذا وهيك العين هذيك اللي طالعين نديروا ريزيرفوار وبعد هذا الناقل هذا ديروا حتى ايه ديجا هذه جديده لازم قبل بعد كتعبوا لاصاي وحده اخرى تشوفوا دوكا كي هادو ما يزيدوا بابا لي ليسينا ماشي نخليوهم دوكا ندوهم اون اوتر سال اسمها دوميراسمون الحيوان تسميه فوالا اي روح توكا مازال غير الوقت برك ما كفانيش اليوم واتيت نصهم لوطر مواتي سا بور دوما ان شاء الله. دونك خاطر كي يجينا non واتيت كاين عندي على بالي لاندي نيتي فوالا كنت انا دونك بعد ندوهم للساعه دونغراسمون بعد ياخذوا ان سارتان بوا approprié. Alors on va les sevrer encore une fois. وشنو هاد الخطره ما نخلوهمش مع بعضهم. لأن دوكا لي ديسوندون دون مام معناتها اللي زادونا ام واحده نديروهم كامل مع بعض ونخليوهم في اون سال. دوكا من بعد ندوزو ليها تشوفوها كامل يبقاو مع لور مامون مع عائلتهم مع خاوتهم. فوالا الخاوه يبقاو فوالا مع بعضتهم. ومن بعد اون فا با لي ليسي مع بعضياتهم هذاك ما نخلوهمش كل واحد يتسيبارا وحده. بيان سور هذا شيء توجيه الاناث هما عندهم توجيه يديروا به التكاثر واللي خلينا عندنا حنايا صح. هما عندهم في الصيدات هنا في المصلحه هذه تاع السمامه توكسيكو فارماكو ولا فارماكو توكسيكو هكذا
عندهم توجيه تاعهم حدهم سي باه يديروا عليه تجارب. صح هنا لا صح هنا كما راه دارنا هنايا ديستيناسيون واش قلنا سي توجيه قطيع تسمين تناسل مستقبلي وزيد الاخرين المذبح واللونغراسمون. احنا في بلاصه المذبح الوغ نديروا لي تيست تاعنا. سي لو بروميي تيست اللي نديروها سي لو تيست تاع لي بيروجين لا ريشيرش دي سبستانس بيروجين. معناتها بالعربيه شويه بالعربيه كائنات نو سي با كائنات مسيو سي نحوسوا اذا كانوا كاينين فوالا دي سبستانس في لي برودوي تاعنا الصيدال اذا كانوا يديروا لا فيير معناتها الحمى. داكور دونك ان برودوي صيدال ما لازمش يدير الحمى. ديجا هو سي ان انتيبيوتيك دونك هو لازم ينقص الحمى ماشي يزيدها. الوغ هادو لي بيروجين يديروا الحمى. مع جو سي با الا عندهم نوم بالعربيه لي بيروجين. جي با تروفي ان توكا جي با تروفي ان مو بالعربيه اللي يفسر بيروجين. ميم تقراوها في نيمبورت كال الاخر تلقاو كلمه بيروجين مش كيفاش موازينها بالعربيه. دونك الوغ حنا لو لابان تاعنا هما لي لابان اون جينيرال ils sont très sensibles aux variations de température. معناتها الحراره فوالا حساسين بزاف لدرجه الحراره. دونك الارنب يتاثر بالخف بأون سبستانس لا تزيد له امراض. فوالا اكزاكتومون. دونك تطلع له لا تمبيراتور. الا كان لو برودوي تاعك الا انت ادمينيستريته له انجكتيته له حنايا اون جينيرال اون في نوتر انجكسيون تاعنا من الوذنين فوالا اكزاكتومون من لافين اوريكولير واسمها هكذا لافين اوريكولير. دونك اون ادمينيستر لا سبستانس تاعنا ندخلوا له هذاك لو برودوي هذاك بيان سور. Il faut faire très attention. La dose à être administrée. كاين نسبة اللي ندخلوا لهم هذيك لا دوز ماشي فوالا ماشي كيما نبيعوها ولا سي نو كاين فوالا. دونك من بعد لي لابان تاعنا اون فا لي بلاسي بيان سور في اباري اللي هو جهاز. هذاك الجهاز يقرا لنا تغيرات الحرارة. داكور نتبعوها فوالا نتبعوها. الوغ نتبعوا هذاك لو لابان اذا ديباسيت la température تاع 3 lapins pour chaque produit une certaine quantité bon une certain valeur donc le produit تاعنا فيه هذو les substances pyrogènes donc il est non conforme نحبسوه on va pas le vendre. On refait bien sûr le test نعاودو التست تاعنا mais اذا لقينا à chaque fois مازال يخرج لنا donc نحبسوا هذاك البرودوي. اذا في حاله ما اذا لقينا باللي لا تمبيراتور تاع لو لابان تاعنا بقات ستابل ولا منخفضه قل من جينيرال قل من 39 درجه. داكور دونك فوالا دونك لو برودوي كونفورم اون بو لو ليبيري à notre niveau في السيرفيس تاعنا باسكو كاين دوطخ تيست à faire كيما الستيريليتي كاين plusieurs tests à faire le contrôle. Donc حنا من جهتنا il est conforme donc on peut le libérer ونبيعوه ونسوقوه.